السلام عليكم جماعة الباك، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في السيونس الثانية في ليزانتيغرال. دونك السيونس متاع اليوم باش نخدمو ان بتي اكزرسيس. دونك باش نخدمو باش نعطيكم اون انتيغرال وباش نحاولوا ان نحسبوه الناس الكل مع بعضنا. فما حاجة لازمني ديما نقعد نعاود فيها، انه ليزانتيغرال مربوط باللي بريميتيف. بالله اللي مازالت عنده مشاكل في اللي بريميتيف يرجع يشوف توت لي سيونس اللي خدمنا فيهم لي بريميتيف، يتفرج في اللي سيونس مرتبين من لوسون رقم 1 للوسون الاخرانيه. بعد ما كملنا اللوسون الاخرانيه خدمنا دوز اكزرسيس. دونك يكمل يخدم لي لوسون الكل في لي زانتيغرال، يمشي يخدم لي دو زيكزرسيس اللي شفناهم في الشين يوتيوب بيتا استراتيجي اند ديسيجن. سينو كي تدخلوا للسيت www.elearning.betastrategiedecision.tn، دونك موجود عندكم اللين لو ريال نتاع السيت هذايا، تلقاو ديجا tous les cours, tous les vidéos, tous les exercices, tous les problèmes الخاص بجماعة الباك مات pour tous les sections. تدخل للسيكسيون تاعك تلقى les cours مقسمين selon les chapitres. تلقى tout un chapitre intégral فيه le cours et les exercices تشوفوهم بالترتيب، لازم تشوفوهم بالترتيب. به في السيونس الأولى متاع لي انتيغرال خدمنا لا بروميير بارتي دو كور. شفنا كيفاش في مرحلة أولى، دونك في مرحلة أولى عرفنا بالانتيغرال، شفنا الديفينيسيون دو الانتيغرال. في مرحلة ثانية شفنا شنية الكونديسيون اللي نبينوا بها اللي اون انتيغرال اي اكزيست اي فيني. بار لا سويت شفنا اون فورمول بازي سور لي بريميتيف تخلينا نحسبوا لي زانتيغرال. دونك فاهم لي بريميتيف مليح، ماكش باش تلقى حتى مشكل في لي زانتيغرال. عندك مشاكل في لي بريميتيف باش تلقى مشاكل في لي زانتيغرال. دونك مرة أخرى نصيحة من عندي، افهم لي بريميتيف باش تنجم تخدم لي زانتيغرال. دونك ليكزرسيس نتاع اليوم على شنو يحكي؟ دونك هو كيستيون باش نحسبوا فيه لانتيغرال اي اللي هو l'intégrale de 3x carré plus 6x plus 1 sur x carré plus 2x plus 1 de 0 à 1 dx. Donc لهنا x appartient l'intervalle 0 1. Donc l'exercice هذايا هبطته ديجا العشية في لو جروب سور فيسبوك مات بور لو باك. فما شكون حاول فيه، فما شكون لا. دونك انت اذا كان اول مره تشوف الانتجرال هذايا، لوبجيكتيف ان نحبوا نحسبوه. دونك تنجم تعمل بوز للفيديو، تحاول تخدم الانتجرال هذايا وحدك، اوكي. بطبيعه الحال من بعد هيك ترجع تشوف الفيديو وتشوف الكوريكسيون كيلكو سوا نجم تخدموا والا ما خدمتوش. دونك عندنا l'intégral i اللي هو l'intégral de 3x carré plus 6x plus 1 sur x carré plus 2x plus 1 avec x appartient l'intervalle fermé 0 1. Donc l'intégrale لهنا de 0 à 1. ok. به دونك قبل ما نحسبوا l'intégral i لازمني نبين اللي i existe et fini. لازمني نبين اللي الريزولتا تاع الاي موجوده elle existe. وكي نحسب الانتجرال اي باش نلقى اون ريزولتا فيني، باش نلقى ان نومبر ريال فيني. دونك باش نبداو افيك ليكزيستونس دو اي، ونذكركم بالتيوريم اللي شفناه في البارتي الاولى وقت اللي خدمنا الكور نتاع لي زانتيغرال. دونك si f est continu sur un intervalle AB fermé, alors l'intégrale de f de x dx de a à b existe et fini. Donc باش نبينوا une intégrale existe et fini يكفي باش نبين ان الفونكسيون اللي في وسط الانتجرال اللي هي f de x elle est continue sur l'intervalle fermé AB. اوكي. دونك كي نطبق التيوريم هذايا على الاكزامبل نتاعي، دونك الفونكسيون اللي في وسط الانتجرال هي 3x carré plus 6x plus 1 sur x carré plus 2x plus 1. Donc, je vais les poser f de x. Donc, on pose f de x, cette fonction. Donc, il s'agit bien d'une fonction rationnelle. Donc, il y a fonction polynôme de deuxième degré sur un autre polynôme de deuxième degré. Donc, c'est une fonction rationnelle. Donc, et toute fonction rationnelle, elle est continue sur son domaine de définition. Donc, معناتها f, elle est définie.
وإلا f elle est continue sur son domaine de définition. Donc وقتاش f elle est définie, وقتاش une fonction rationnelle est définie, tout simplement وقت اللي الدénominateur يكون différent de 0. Donc f est continue si seulement si x carré plus 2x plus 1 est différent de 0. Ok? Donc je vais chercher le réel ou les réels x qui vérifie cette équation. Donc, ما عنديش égal, عندي différent. Donc, نشوف لهنا x carré plus 2x plus 1 pour simplifier les choses. Donc, نجم par exemple لهنا تعرف déjà كيفاش تعمل la résolution d'une équation de second degré. Donc, هذه elle s'écrit sous la forme ax carré plus bx plus c différent ou égal à 0. Donc, تخرج ال a ou le b ou c, le a égale à 1, le b égale à 2 ou c égale à 1. Soit تحسب discriminant delta b carré moins 4ac, ou selon le signe de delta, tu déduis l'ensemble des solutions de cette équation, soit تخدم avec une des deux formules, اللي هما يا a plus b plus c égale à 0, يا a moins b plus c égale à 0. لهنا مانيش باش نخدم بالطريقه هذيا خاطر كان تلاحظ لهنا هذايا c'est un produit remarquable. Donc je vais simplifier le travail لهنا. Donc لهنا عندي un produit remarquable. Donc x carré plus 2x plus 1, il s'écrit bien sous la forme a carré plus 2ab plus b puissance 2 avec a égale à x et b égale à 1. Donc نذكركم بالformule du produit remarquable. Donc a au carré plus 2ab plus b au carré est égal à a plus b le tout puissance 2. Donc, هذه la formule interne. Donc, لهنا, je vais appliquer cette identité remarquable pour a égale à x et pour b égale à 1. Ok, donc لهنا عندي عبارة x au carré معناتها a au carré. في الآخر بالكل عندي 1 وإلا 1 au carré. Ok, donc ال a هي x وال b égale à 1. في الوسط عندي 2 fois a fois b معناتها 2 fois x fois 1 معناتها 2x. Donc, c'est bien cette formule. Donc, est égal à x plus 1 le tout puissance 2. Déjà, qui تعاود تعمل développement de x plus 1 le tout puissance 2, باش تلقى x au carré plus 2 fois x fois 1, معناتها 2x, plus 1 au carré, معناتها plus 1. Donc, c'est très simple, ok? Donc, x carré plus 2x plus 1 différent de 0, ceci est équivalent à x plus 1 au carré différent de 0. Quand la puissance 2 égale ou elle est différente de 0, le puissance puissance n بصفة عامة égale ou différent de 0, le puissance ما عادش عندها حتى قيمة. معناتها كي نقول a puissance n égale à 0 وإلا a puissance n différent de 0 si ou seulement si a égale à 0 ou a différent de 0. انت واش عندك لهنا عندك égal وإلا différent. Donc x plus 1 au carré différent de 0 si ou seulement si x plus 1 différent de 0. Donc, il y a plus 1, le deuxième membre de l'équation, باش نلقى x différent de moins 1. Donc, finalement, f est continue si cette relation تكون موجودة. Donc, f est continue si x soit différent de moins 1. Donc, x différent de moins 1. Donc, f elle est continue sur toute R privée du moins 1. Ok, donc f est continue sur R privé de moins 1. Donc, qui نحاول نكتب لهنا l'intervalle R privé de moins 1 sous forme d'une réunion de deux intervalles. Donc, باش نلقى moins l'infini moins 1 ouvert, union moins 1 ouvert plus l'infini. Donc, هي tout R معناتها moins l'infini plus l'infini نحي منها un seul réel اللي هو moins 1. Donc, على هذاك le moins 1 نحطه ouvert. Donc, madame f elle est continue sur moins l'infini moins 1 ouvert, union moins 1 ouvert plus l'infini, et l'intervalle 0,1 il est inclus dans l'intervalle هذايا. Donc en particulier f elle est continue sur l'intervalle fermé 0,1. Donc la fonction اللي في وسط l'intégrale elle est continue sur l'intervalle fermé 0,1. Donc نطبق التhéorème هذايا. Donc l'intégrale i il existe et fini. Ok, donc هذه هي الرelation وإلا الكونديسيون d'existence d'une intégrale. بطبيعة الحال بالله اللي عنده أي سؤال يخليه لي في كومنتير، واللي عنده أي اقتراح يخليه لي في كومنتير. C'est un exercice اللي هو très important خاطر اللي حاول في الإكزرسيس هذايا
دونك نقول لك نسبة 99.99% ما لقاش اون بريميتيف دو سيت فونكسيون، ما نجمش يلقى اون بريميتيف دو سيت فونكسيون. دونك تركز مليح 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 في الاكزرسيس هذايا، ومن بعد ما نكملوا الكوريكسيون دو بريفيرونس انك تعاود تخدمه مرة أخرى وحدك. به كملنا افيك ليكزيستونس دو اي، دونك لقينا اللي اي اكزيست، دونك الريزولتا نتاع الانتجرال هذايا اكزيست نجم نحسبها، والريزولتا نتاع الانتجرال هذايا باش نلقاها في الاخر ان نومبر فيني، باش نلقى عدد ان ريال فيني. دونك هذايا الانتجرال نتاعي. دونك تويكا بعد ما بينت ليكزيستونس دو الانتجرال اي جو في كالكولي اي. دونك كي باش نحسب لهنا اون انتجرال باش نرجعوا للديفينيسيون اللي شفناها في البارتي الاولى نتاع لي زانتيغرال، البارتي اللي قريناها الاولى نتاع لي زانتيغرال. وعلى فكره باش تلقاو اللين نتاع الفيديو اللي شفنا فيه لا بروميير بارتي دو لانتيغرال تحت في الديسكريبسيون تحت الفيديو هذايا بالنسبه للناس والتلامذه اللي ما شافوش لا بروميير بارتي. دونك نذكركم بالديفينيسيون دو كالكول دون انتيغرال دون فونكسيون كونتينيو. دونك كي يعطيني انتجرال دو اف دو اكس دي اكس دو ا ا بي ويطلب مني باش نحسبه، لازمني اول مرحله نطلع اون بريميتيف دو لا فونكسيون بوتيت اف نسماها غراند اف دو اكس. دونك على ذاك الانتجرال بازي سور لي بريميتيف، نقعد ديما نعاود فيها حتى اللي تفهموا لي بريميتيف. دونك اون فوا طلعت اون بريميتيف دو بوتيت اف دو اكس سميتها غراند اف دو اكس، نحطها اونتر كروشي بين الا والبي، معناتها ولهنا نستحفظ على نفس لوغدغ نتاع لي بورن. دونك الا هي البورن انفيريور نخليها بورن انفيريور، والبي اللي هي بورن سوبيريور نتاع الانتجرال نخليها في البورن سوبيريور نتاع لو كروشي. اوكي ما تجيش تقلب لهنا تحط البي اللوطه والا للفوق، دونك الا اللوطه والبي الفوق. دونك حطينا البريميتيف اونتر دو كروشي بين الا والبي. دونك جو في كالكولي cette intégrale. Donc نعمل l'image de b par grand f معناتها grand f de b. donc لهنا نبدا بالبورن supérieur b ما نبداش بالا. donc grand f de b قبل نحط ان سيني موان ومن بعديك grand f de a. donc grand f de b moins grand f de a. donc اللي حضر معنا السيونس الاولى الفورمول هذيا الابليكاسيون نتاعها سهله بالكدا، جوست انك تعرف تحسب البريميتيف هذيك هي، تعرف تحسب لي بريميتيف دو بوتيت اف دو اكس. هذا الكل يولي حكايه فارغه، يولي عمليات نتاع جمع وطرح وضرب وقسمه، دونك تولي حكايه فارغه. دونك الفونكسيون تاعي اف دو اكس في الاكزرسيس هذايا هي لا فونكسيون راسيونيل 3x كاري بلس 6x بلس 1 سور x كاري بلس 2x بلس 1 اللي بيناها كونتينيو سور 0 1 ومنها بينا ليكزيستونس دو اي. دونك جو في اسيي تويك بالامكانيات اللي عندي باللي فورمول اللي نعرفهم في لي بريميتيف اني نطلع اون بريميتيف دو بوتيت اف دو اكس. باهي لهنا باش نمشي واحده واحده، خاطر 99% ميم اكثر من 99% وي ما لقاوش اون بريميتيف دو سيت فونكسيون. علاش؟ خاطر اللي حضر معانا لي بريميتيف لي لوسون الكل نتاع لي بريميتيف اكثر فورمول خدمنا بها هي الفورمول هذي. دونك بما انه لهنا عندي اون فونكسيون راسيونيل، دونك نعرف سيت فورمول. دونك لو بريميتيف دو او بريم سور او بويسونس ان هي او بويسونس موان ان بلس 1 سور موان ان بلس 1 بيان سور ديما نزيد كونستانت. وكي نحسب الانتجرال الكونستانت ديما جو لو سيبوز مثلا زيرو، تنجم تاخذها 1 2 تنجم تاخذ اي ريال، اما اون جينيرال نعوض الكونستانت بالزيرو بور سامبليفيي لي كالكول. طنجوها ديجا. خلينا قبل نطلعوا اون بريميتيف دو اف دو اكس. دونك كي يبدا عندنا فونكسيون راسيونيل كيما الكام تاعنا اكثر فورمول نستعملوها هي الفورمول هذي. دونك لازم الفونكسيون اف دو اكس بوتيت اف دو اكس نتاعي تكون مكتوبه سو لا فورم u prime sur u puissance n. لهنا سي با لو كا. علاش سي با لو كا؟ خاطر لهنا كي نطبق الفورمول هذايا لازم لو بويسونس n اللي فوق الاو تكون appartient à tout n privé de 0 et de 1. معناتها u puissance 0 نعرفوها 1. دونك primitive de u prime سهله هي u. باهي pour n égale à 1 u prime sur u puissance 1 معناتها u prime sur u. une primitive de u prime sur u ما نجموش نطلعوها بالامكانيات نتاعنا توا، نجمو نطلعوها كي نقراو لي فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك حد اللحظه ما نجمش
نطلع une primitive de U' sur U كي تقرا لي فونكسيون لوغاريتم نيبيريان وقتها الحكايه تولي ممكنه توا لا. باهي سوبوزون حتى في صوره ما قرينا الفونكسيون لوغاريتم نيبيريان دونك U' sur U لهنا ما عنديش بويسونس في الدينوميناتور ما عنديش x كاري بلس 2x بلس 1 بويسونس n عندي بويسونس 1 دونك لهنا عندي عباره 3x كاري بلس 6x بلس 1 sur x كاري بلس 2x بلس 1 بويسونس 1 اوكي معناتها باش نخدم بالفورمول U' sur U اوكي خاطر ما عنديش بويسونس n. باهي سوبوزون حتى كان قرينا لي فونكسيون لوغاريتم نيبيريان لهنا كي نبوزي U de x هي x carré plus 2x plus 1 dérivé de cette fonction U de x هي 2x plus 2 لهنا ما نجمش نطلع في الحالات الكل 2x plus 2 ما نجم نعمل حتى موديفيكاسيون للفونكسيون f de x باش نتحصل على 2x plus 2 donc c'est impossible de travailler avec cette formule. الفورمول هذيا ما عندها وين توصل اوكي. Donc, je لازم لهنا لازم نلقى une autre formule de calcul de primitif باش نجم نطلع une primitive de la fonction petit f de x. Bon, لهنا فما شكون ديجا وقت اللي خدمنا l'exercice 2 bon خدمتو l'exercice 2 uniquement مع جماعة الباك سيونس والباك مات. دونك باش تلقاو ديجا اللين نتاعو تويكا ظاهر في معناتها باش تجيكم نوتيفيكاسيون تويكا في اعلى الفيديو هذايا باش تلقاو ديجا ليكزارسيس للي ما خدموش باش ياخذوا عليه فكره. في ليكزارسيس 2 سور لي بريميتيف اللي خدمتو مع جماعه الباك مات والباك سيونس بركه اعطيتكم اون فونكسيون تريغونومتريك وطبقنا عليه الفورمول اللي باش نطبقوها تويكا. قلنا وقت الفورمول هذيا ما تجيش دونك لقينا اون دوزيام فورمول طبقنا عليها اوكي. لكن صدقني الخدمه هذيك كانت اسهل من الخدمه اللي باش نخدموها تويك. دونك جماعه الباك مات والباك سيونس يشوفوا من بعد ما يكمل الفيديو هذايا يشوفوا الفيديو نتاع ليكزارسيس 2 سور لي فونكسيون بريميتيف باش يفهموا اكثر فاش قاعد نحكي. باهي نرجع لليكزومبل نتاعي. لهنايا لازمني قلنا اون دوزيام فورمول بحيث ما عنديش او بريم سور او بيسونس ان نجمش نطبقها لهنا خاطر الديريفي دو او هي 2x بلس 2 ما نجمش نطلعها. باهي يقول القايل نجم x كاري بلس 2x بلس 1 نكتبها x بلس 1 لو تو بيسونس 2 كيما شفنا قبيليكا وقت اللي خدمنا ليكزيستونس. دونك سي ان برودوي روماركابل. باهي نمشي معاك اكثر من هكا. دونك كي نكتب x كاري بلس 2x بلس 1 سو لا فورم x بلس 1 لو تو بيسونس 2 دونك الاو باش تولي x بلس 1 والان هي 2 الديريفي دو x بلس 1 هي 1 ولهنا دونك ما عنديش 1 عندي 3x كاري بلس 6x بلس 1 دونك في الحالات الكل ما نجمش نخدم بالفورمول هذايا. دونك نعاود لازمني اون دوزيام فورمول دو كالكول دو بريميتيف في الحاله نتاع فونكسيون راسيونيل. دونك سي دوزيام فورمول هي الفورمول المشهوره اللي حافظينها الناس الكل في الديريفي كي نقلبها تولي بريميتيف هي الفورمول هذايا. دونك l'ensemble des primitives de U' fois V moins V' fois U sur V puissance 2 هما U sur V plus constante. خاطر الديريفي دو U sur V هي U' fois V moins V' fois U sur V puissance 2 دونك البريميتيف تاع هذه بلس كونستانت. دونك هذيا فورمول سور لي بريميتيف. لهنا عندي V puissance 2 عندي V puissance 2 في المقام عندي V puissance 2 و x كاري بلس 2x بلس 1 نجم نكتبها puissance 2 هي برودوي روماركابل كيما شفنا في ليكزيستونس في البروميير بارتي نتاع ليكزارسيس هذايا في ليكزيستونس دو لانتيغرال. دونك x كاري بلس 2x بلس 1 elle s'écrit sous la forme a carré plus 2ab plus b puissance 2 avec a égale à x et b égale à 1 دونك نجم نكتبها a plus b au carré معناتها x plus 1 le tout puissance 2 اوكي. دونك عباره لهنا ولات عندي ال v de x المقام ريتو v puissance 2 عباره ولات عندي ال v de x هي x plus هي x plus 1 هي x plus 1. باهي باش نمشي واحده واحده كما قلت لكم من الاول. دونك لهنا باش نحط v de x est égal à x plus 1 اوكي. باهي في النوميراتور اش عندي لازم نظهر النوميراتور هذايا il s'écrit sous la forme U' fois V moins V' fois U avec V هي x plus 1 et V' donc dérivé de x plus 1 est égal à 1
Donc, madame v de x égale à x plus 1, donc v' de x égale à 1. Déjà, في الفورمول هذيا طلعت ال v de x وطلعت ال v' de x. شمازال؟ مازالت ال u وال u'. donc نمشي واحدة واحدة. donc باش نعاود نكتب الفورمول هذيا ok sous cette forme avec v de x égale à x plus 1 et v' de x égale à 1. شمعناها؟ معناتها je dois trouver une fonction u de x et sa dérivée u' de x telle que f de x, elle s'écrit sous la forme u' fois v moins v' fois u sur v puissance 2. كيما هكا. donc لازم f de x نلقاها مكتوبة sous la forme u' de x fois v de x اللي هي x plus 1 moins هاك نطبق في الفورمول هذه moins v' de x اللي هي 1 fois u de x sur v puissance 2 avec v هي x plus 1. ok donc qui nous نلقى une fonction u de x et sa dérivée u' de x qui vérifie f de x égale à u' fois v moins v' fois u sur v au carré sachant اللي v و v' طلعناها. donc وقتها نجم نقول اللي f de x elle s'écrit sous cette forme و directement نجم نطلع لها une primitive. ok voilà donc ميسالش اللي مش فاهم حاجه يعاود الفيديو برشا مرات يتفرج فيه يعاود يخدم ليكزارسيس وحده وحتى كان ما فهمش يخلي ان كومونتير يقول لي مسيو ما فهمتش تو نزيد نفسر اكثر. باهي دونك لهنا شنو هي الاو دو اكس؟ دونك الاو دو اكس انا تويك نحب نطلعها هي عباره على شنو؟ هي عباره على فونكسيون. الدوغري نتاعها شنو ينجم يكون؟ الدوغري نتاعها ماكسيموم هو بيسونس 2. الاو دو اكس ينجم يكون في الماكسيموم ان بولينوم دو دوزيام دوغري. اوكي؟ اكثر حاجه ينجم يكون دوزيام دوغري. خاطر لهنا عندي الفوق فونكسيون دو دوزيام دوغري واللوطا عندي فونكسيون دو دوزيام دوغري والاو بريم مضروبه في بولينوم دو بروميير دوغري والاو مضروبه في 1. دونك جو في بوزي او دو اكس ايكال ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. دونك انا لهنا نحب نطلع l'expression de u de x. donc je vais poser u de x un polynôme de second degré. u de x égale à ax carré plus bx plus c. Et l'objectif est de نطلع les coefficients a, b et c. كي نطلع ال a وال b وال c معناتها طلعت u de x. وكي طلعت u de x نجم نحسب u' de x. كي نعوضهم لهنا دونك نلقى ال f de x مكتوبة sous cette forme ونتعدى directement نطلع l'ensemble des primitives وإلا une seule primitive de petit f de x. ok donc si je pose u de x égale ax carré plus bx plus c donc dérivée de u de x باش تكون 2 donc نهبط 2ax donc dérivée نتاع b fois x هي b والدérivée نتاع c 0 خاطرها constante donc u' de x égale à 2ax plus b. باش نعوض لهنا ال u de x بالاكسبرسيون اللي بوزيتها ال u' de x باش نعوضها ب 2ax plus b donc باش نلقى f de x égale u' de x اللي هي 2ax plus b هايكا fois x plus 1 moins 1 fois u de x اللي هي ax carré plus bx plus c le tout sur x plus 1 le tout puissance 2. دونك باش نعاود نكتب السطر الاخراني هذا الكل في الديابو اللي من بعده هو وهذه الفورمول قلنا اللي نحبوا نطبقوها. دونك avec u de x égale ax carré plus bx plus c et u' de x égale 2ax plus b. دونك لهنا باش نطلع ال a وال b وال c pour identifier u de x. دونك باش نخدم par identification. دونك باش نعمل développement par la suite identification. donc développement donc 2ax fois x égale 2ax au carré 2ax fois 1 égale 2ax بعد plus b fois x plus b donc كيما هكا voilà donc 2ax carré plus 2ax fois 1 plus 2ax plus b fois x plus b fois 1 معناتها plus b moins donc نحل البارونتيز donc باش نلقى moins x carré moins bx moins c sur x plus 1 le tout puissance 2. donc عندي لهنا simplification في النوميراتور donc عندي bx moins bx باش يطيروا باش يتنحوا. donc في ال ax carré عندي 2ax carré moins ax carré تجي ax carré donc باش تقعد لي ax carré plus 2ax plus b moins c sur x plus 1 le tout puissance 2. هذه f de x وهذه f de x initial
Donc je vais identifier le f de x الأولى avec le f de x الثاني. المقام نفسه x plus 1 au carré وإلا x carré plus 2x plus 1 هو بيدو développement. Produit remarquable. B. Donc كي نخدم avec une identification donc شنو باش نلقى؟ par identification donc le coefficient المضروب في x carré هو a ولهنا 3 donc a égale à 3. Le coefficient المضروب في x لهنا عندي 2a ولهنا عندي 6 donc 2a égale à 6. والconstante b moins c égale à 1. Ok, donc a égale à 3, 2a égale à 6, maintenant 2 fois a égale à 6. Et la troisième équation de ce système, b moins c égale à 1. Donc la première équation déjà طلعت فيها ال a, أنا حاجتي نعاود نطلع ال a وال b وال c اللي هما les coefficients de u de x. Donc le a égale à 3. في الدوزيام équation زاد عندي كان ال a, donc le a égale à 6 sur 2 égale à 3. Donc في l'équation الأولى والإكواسيون الثانية طلعت ال a اللي هي égale à 3. وفي l'équation الثالثة عندي b moins c égale à 1. Ok, donc a égale à 3, a égale à 3 et b moins c égale à 1. به المشكل لهنا بون مش مشكل، ما نقولوش مشكل في المات، ما فما حتى مشكل في المات، أي حاجة عندها حل. إنه لهنا عندي ال a ديجا égale à 3 وال b وال c عندي une seule équation فيها deux inconnus. نعرفوا نحن كي باش نطلعوا deux inconnus لازم عندي deux équations et deux inconnus. لهنا عندي une seule équation و deux inconnus. donc équation واحدة فيها ال b وال c و deux inconnus. معناتها لهنا les solutions اللي يعطوني ال b وال c هما infinité des solutions sont infinies. نجم par exemple ناخذ ال b égale à 1 و c égale à 0 خاطر 1 moins 0 égale à 1. ينجم يجي تلميذ اخر انسان اخر ياخذ b égale à 2 و c égale à 1 خاطر 2 moins 1 égale à 1 كيف صحيح. ينجم يجي واحد اخر ياخذ b égale à 3 و c égale à 2 خاطر 3 moins 2 égale à 1. نجم نجي انا نقول لك ال b égale à 100 و c 99 صحيح زاد خاطر 100 الا 99 égale à 1. دونك في الايكواسيون الاخرانيه ال b و c عندهم une infinité des racines des solutions. معناتها نجم انا كي نخدم في الاكزرسيس جو بوز b égale à 1 و c égale à 0. تنجم انت تحط b égale à 5 و c égale à 4. تنجم مريم مثلا تحط ال b égale à 10 و c égale à 9. الكلنا صحاح والكلنا في الاخر باش نلقاو ميم ريزولتا. دونك انا شخصيا باش ناخذ b égale à 1 و c égale à 0. دونك on prend a égale à 3 دونك ال a هي فيكس. باش ناخذ b égale à 1 و باش ناخذ c égale à 0 خاطر 1 moins 0 égale à 1. donc 1 و 0 elle vérifie cette équation. donc b égale à 1 و c égale à 0. نعاود كان يجي تلميذ اخر ويخدم مثلا b égale à 5 و c égale à 4 راهي صحيحه. كان يجي انسان اخر يخدم b égale à 11 و c égale à 10 صحيحه. فما une infinité des solutions de cette équation. ok ben donc b égale à 1 et c égale à 0. كمل تبعني نكمل الاكزرسيس وتفهموا مليح. عاود اخدم لو ميم اكزرسيس اما بدل البي والسي. اخو مثلا البي 3 والسي 2. اخو مثلا البي 5 والسي 4. اخو اي اكزومبل مفيد بي موان سي تلقاها 1. اوكي تلقى في الاخر نفس الريزولتا. كان ما لقيتش نفس الريزولتا خلي لي ان كومونتير والا ان ميساج في الجروب فيسبوك باك بور لو مات وانا نفسر لك الغلطه نتاعك. دونك لقينا الا والبي والسي. Donc, نعوضهم تويكا في ال u de x. Donc, u de x égale à 3x carré plus b fois x معناتها plus 1 fois x plus c معناتها plus 0. Donc, لقيت u de x 3x carré plus x. Donc, u prime de x soit u prime de x تعمل الديريفي نتاع u de x معناتها باش تلقى 6x plus 1 soit تعوض لهنا. Donc, 2 fois a 6 خاطر a 3. Donc 6x plus b plus 1. Donc 6x plus 1 والا تحسب الديريفي من هنا زاد تلقى 6x plus 1. donc زوج صحاح. Donc لقيت u de x égale 3x carré plus 1 بعد ما عملنا une identification et u prime de x égale à 6x plus 1. donc نجي نعوضهم لهنا. اوكي نجي نعوض لهنا في الاكسبرسيون هذايا اللي هي ايدونتيك للفورمول هذايا قلنا. Donc, elle s'écrit sous la forme u' fois v moins v' fois u sur v au carré. Donc, شنو باش نلقى؟ Voilà, donc باش نعوضهم لهنا. Donc, u' و u لهنا. Donc, باش نلقى f de x égale u' اللي هي 6x plus 1 fois x plus 1 moins 1 fois, donc moins 1 fois u de x اللي هي 3x carré plus x. Le tout sur x plus 1 au carré. شعملنا لهنا
كتبنا الاف دو اكس، خدمنا الخدمه هذه الكل باش نكتبوا اف دو اكس سو سيت اكسبريسيون. اوكي دونك اف دو اكس ايجال او بريم دو اكس 6x بلس 1 فوا في دو اكس، الفي بوزيناها من الاول في اول اكزرسيس هي اكس بلس 1 موان في بريم دو اكس اللي لقيناها في اول اكزرسيس 1 خاطر ديريفي دو اكس بلس 1 هي 1 فوا U de x اللي هي 3x carré plus x sur x plus 1 au carré. معناتها ال f de x هذه elle s'écrit sous la forme u' fois v moins v' fois u sur v au carré avec u de x égale à 3x carré plus x et v de x égale à x plus 1. Donc نتعدى تويكا نحسب une primitive grand f de petit f اللي هي u sur v. معناتها 3x carré plus x sur x plus 1. Bien sûr, plus constante, لكن كي نخدم في les intégrales, je suppose le constante égale à 0. نجم يجي تلميذ يحط le constante égale à 1, égale à moins 1. أي تاخذ أي غير، الكلنا صحاح. به هذيا une primitive de petit f de x. Grand f de x égale 3x carré plus x sur x plus 1. نرجع شوية التالي وقت اللي طلعنا البي والسي، الأ لقيناها فيكس 3، البي خذيتها أنا 1 والسي خذيتها انا 0. تلميذ اخر ياخذ ا ايجال 3 البي ايجال 2 والسي ايجال 1، بالطبيعه لازم البي والسي فيريفي ليكواسيون بي موان سي ايجال 1. في الاخر بالكل مش باش يلقى نفس البريميتيف، اوكي مش باش يلقى نفس البريميتيف لكن باش يلقى نفس الريزولتا نتاع الانتجرال. كي نكملوا نحسبوا الانتجرال وانت تعاود نفس الخدمه هذيا افيك بي مثلا ايجال 3 والسي ايجال 2 باش تلقى نفس الريزولتا نتاع الانتجرال اللي باش نحسبوه، اللي باش نكملوا نحسبوه تويك. البريميتيف ما نلقوهاش كيف كيف، علاش؟ خاطر اون فونكسيون ادمي اون انفينيتي دي بريميتيف، ما عندهاش بريميتيف وحده، خاطر فما اون كونستانت. انا لقيت بريميتيف هذه انت باش تلقى اون اوتر بريميتيف. فما شكون باش يلقى 3x carré plus 2x moins 1 sur x plus 1، فما شكون باش يلقى 3x carré plus 5x moins 4 sur x plus 1. فهمتني؟ انت والبي والسي اللي اخترتهم كي فيريفي بيان سور بي موان سي ايجال ا 1. دونك كملنا افيك اون بريميتيف دو بوتيت اف دو اكس. راهو مش معقد ليكزارسيس، ما تخافوش عاودوا اخدموه، جوست جي ابليكي سيت فورمول. دونك حاولت انه الاف دو اكس نكتبها سو لا فورم او بريم فوا في موان في بريم فوا او سور في بويسونس 2. راهو مش معقد ليكزارسيس، يمكن اول مره تشوفوا اون ميثود باغي كيما هكايا، كي تعاود تخدموا مره 2 3 4 تو تستانس وتولي اي فونكسيون دو سي تيب تولي تخدمها وعينيك مغمضه. اوكي باهي دونك باش نرجع تويكا l'intégral i. Donc et je vais appliquer la définition de l'intégrale. نعاود نذكر بها. Donc une fois طلعت une primitive de petit f de x، donc نحطها بين كروشي entre a et b. Donc le primitive نتاع f de x لهنا هي 3x carré plus x plus 1. Donc l'intégrale i نحط entre كروشي البريميتيف اللي لقيتها بين 0 وال 1، البورن inférieur 0 والبورن supérieur 1 ما يتبدلوش. بعد je vais appliquer cette dernière formule. Donc نعمل grand f de b moins grand f de a، معناتها grand f de 1 moins grand f de 0. Donc égal باش نجي نعوض من الاول x par 1. Donc 3 fois 1 au carré plus 1 sur 1 plus 1. نحط un signe moins تابع الفورمول، نحل بارونتيز ونعوض في الجراند اف دو اكس هذايا الاكس بار 0، معناتها 3 fois 0 au carré plus 0 sur 0 plus 1. كهو وفت الحكايه لهنا جوست يقعد كالكول ساهل، جمع طرح ضرب قسمه باش تلقى الريزولتا نتاعك. دونك 3 fois 1 plus 1 4 sur 2 égale à 2، ولهنا كلها زيروات. دونك صفر مع صفر sur 1 دونك نلقاو 0. 2 moins 0 égale à 2. لقينا في الاخر كو اي اكزيست اي فيني، لقينا ان نومبر فيني. عاود اخدم نفس ليكزارسيس وما تاخوش كيفية انا بي ايجال 1 و سي ايجال 0. اخو باغ اكزومبل بي ايجال 2 و سي ايجال 1، تلميذ اخر ياخو بي ايجال 6 و سي ايجال 5، المفيد بي موان سي ايجال 1. يعاود يخدم نفس الخدمه، مش باش يلقى نفس البريميتيف لكن باش يلقى ديما الانتجرال ايجال 2. كي ما لقيتش الانتجرال ايجال 2 عاود ثبت في الخدمه نتاعك باش تلقى روحك بوتيتر عامل اون فوت. فهمتني؟ المفيد باش تلقاو ايجال 2. اوكي فوالا. دونك هذا هي ليكزارسيس، حبيت نوريكم في الاكزرسيس هذايا لامبورطونس نتاع الكالكول دي بريميتيف. بجاه ربي اللي مازال عنده مشاكل في لي بريميتيف يعاود يخدم
tous les leçons يعاود يشوف وقدامه ورقه وستيلو ويخدم tous les leçons اللي خدمناهم sur les primitifs ويخدم les deux exercices اللي مصلحين sous forme de vidéo. كيف ادخلوا للموقع www.elearning.betastrategiedecision.tn تلقاو les cours, les exercices, les problèmes وباش نزيد حتى نحط les résumés de cours et des exercices sous forme PDF مقسمين selon les sections. كان شعبتك سيونس تدخل بارتي اللي خاصة بالسيونس، كان شعبتك مات بارتي خاصة بالمات، كان شعبتك تكنيك كيف باش تلقى تو لي كور مقسمين ومنظمين بطريقه كبيره برشا. تنجم زاده تمشي للبارتي ابوني تخلي اسم واللقب نتاعك والادريس ميل، هكاك نجموا نتواصلوا باغ ميل. فوالا دونك ان شاء الله السيونس الجايه باش نكملوا نخدموا سور لي انتغرال وباش نشوفوا لا دوزيام بارتي نتاع الكور اي لي زابليكاسيون سور لي انتغرال. هما ديجا فما 3 بارتي دو كور، من بعديك باش نمشوا نخدموا دي بروبليم سور لي انتغرال. دونك بارتاجي كان عجبك بيان سور وفهمت ليكزارسيس، بارتاجي الفيديو هذايا لصحابك. هذايا فيه تشجيع كبير ليا باش نكمل معاكم جوسكو بو للاخر. ابونيفو في الشين يوتيوب هذايا، خليك ديما كونيكتي معايا، فما اي حاجه خلي لي ان كومونتير والا ميساج في الجروب فيسبوك مات